اسهل وصفه تاع عجينه تاع المحاجب، بلا ما نعجنوها بزاف، بلا ما نعياو بزاف، غير بال bras mixeur وراح يجوا هايلين وخفاف. واش نسحق في الوصفة تاعي؟ عندي 2 كيلات تاع سميد الرطب، راح نزيد معاهم 2 كيلات تاع الماء، راح نخلطهم مع الاول غير بالمغرفه ولا ب spatule، ومن بعد نجيب ال bras mixeur ونبدا نخلط في الخليط تاعي حتى وين يولي لي هكذا ويولي فيه يعني هذوك الخيوط. ومن بعد نبدا نزيد في الفارينه والملح، وراح نطم العجينة تاعي ونعجنها غير دقيقة ولا زوج، ما نسحقش نعجنها بزاف. نحطها في récipient، نغطيها ونخليها تريح واحد ساعة. التشكتشوكه تاع المحاجب نكتب لكم المقادير تاعها تحت la vidéo. نعاود نولي العجينة تاعي بعد ما ريحت لي، راح نشكل هاد les boules هادو، ما نحطهم في سنيوه مدهونه بالزيت، نزيد ندهنهم بالزيت من الفوق ونخليهم يريحوا. نجي نحل دوكا الحبة تاعي، انا نستعمل papier cuisson باش يسهل لي الخدمة. نبدا نحل في الحبة ونكسلها bien كما راكم تشوفوا، ومن بعد راح نطويها ونجيب la farce نديرها في الوسط ونمشيها هكذا شوية، من بعد نغلق على الحبة تاع المحاجب ونرفدها، نزيد نحلها قبل شوية، من بعد نرفدها ونقلبها فوق الطاجين ونطيبها من زوج جوايه. غير جربوا هاد المحاجب parce que بزاف بزاف هايلين.